شله في الجامعة انه المساواة ما بتهدد الرجولة. مرحبا، بس بدي اخذ من وقتكم شوي، بدي احكي لكم شغله، هو تحدي. بدي اقول لكم انه المساواة ما بتهدد رجولتكم. بتحداك تحكي مع ابوك وتقول له انا بحبك. اسمع، بدي احكي لك شغله، انا بحبك.